Oui خوتي، السلام عليكم. Voilà خوتي، شحال من واحد يقول لي صور لي سكوتر تاعك وري لي كي تخدم بها وكاع. غنوريكم هاي سكوتر، تبارك الله. هاي لا هذا على جال نديروه على جال الشتا، فاهم؟ الشتا ما تصبش عليك. هذا يدفي غاية. هذا تخلص واحد 130 هكا ولا. وعندي هنايا ندير التليفون تاعي، ها ولا هنايا لصقه، هنايا يلصق. وعندي chargeur، obligé لازم يكون عندك chargeur، la batterie تاع ال chargeur هاهي لا راني ملصقه هنايا، والكابل هو باه تشارجي بيه. وعندي زوج، هادي تاع باه الشتا ما تصبش نديرها normal لصقه، كي تكون كاينه الشتا ندير هادي تاني. عندي زوج، فهمتي خويا؟ عندي les gants على البرد، ومازال باقي لي، مازال ما شريتش هادو على الشتا، لاقي نشريهم ان شاء الله. انا قريب نشروهم ان شاء الله يا ربي على البرد، خاطر البرد راه جاي. وها هو ال sac hiver تاني، ها voilà، ها هي la marque خوتي. هاي هادي سكوتر تاعي خوتي، قولوا ما شاء الله، ما تعينوناش. خرج داك النهار طاحت بسكوتر. هاي خوتي، هيا وخلونا commentaire و les j'aime ان شاء الله يا خوتي. هيا السلام عليكم.